قال لك هذا واحد الاستاذ ديال الفرنسية سول التلاميذ ديالو: اشنو كيعجبكم في الفرنسيه؟ واحد قال لي expression écrite، والثاني قال لي expression orale. هو نقز واحد الكسول ويقول لي: ramassez vos affaires. قال لك هذا واحد قالوا لي: غادي تمثل لينا واحد الاشهار مع السبع كياكلك وهنفسروا لك كل شيء. هو يقول لهم: سيروا فسروا السبع بعدا كاين. قال لك هذا واحد راسو كبير طلع الطوبيس، شافتو واحد الشيبانيه، قالت لي: سير تجلس اليتيم، البلاصة خاويه. قال لها: واخا الحاجه، ولكن باش عرفتيني يتيم؟ قالت له: اللي خرج منها هاد الراس محال واش تبقى عايشه. قال لك هاد واحد جوج ديال العيالات كيجنيو بطاطا من الارض، مرة كيهضروا مرة كيغنيو. واحد شوية وحده فيهم هزات بطاطا من التراب وبقات كتشوف فيها. صاحبتها سولاتها: مالكي؟ قالت لها: شحال هاد بطاطا كتفكرني في الركابي ديال بوشعيب راجلي. صاحبتها قالت ليها: واش في الثقل ولا في الشكل؟ قالت ليها: في الوسخ. قال لك هذا واحد السكران كيلعب بواحد القنبلة، قالوا لي: رد بالك لا تفرقع. قال لهم: ما تخافوش ما تخافوش، عندي واحد اخر. قال لك هادو واحد جوج سكرانين بانت لهم طيارة في السماء. واحد قال الاخر: هذيك الطيارة ديال الملك. الاخر قال لي لا. بقاو هكاك اه لا اه لا، هما يمشيو عند واحد خونا سكران كتر منهم، سولوه قالوا ليه: واش هذيك الطيارة ديال الملك؟ هو يقول لهم لا. سولوه علاش؟ قال لهم: كون كان ديال الملك غيكونوا تابعين الماطر. قال لك هادو ثلاثة ديال السلاحف غاديين لاسبانيا وهازين معاهم مناضه، 8 سنين باش يوصلوا لطنجة. قال واحد فيهم: ناري نسينا ال passeport. نقز الاخر قال لهم: انا غادي نمشي نجيبو، بالحق ما تحلوش المناضه تنجي. المهم سناوه 16 عام، 8 سنين aller و8 سنين retour. قالوا هذا تعطل، صافي اجي نشربوا هذيك المناضه. هو يخرج لهم من مورا الشجرة وقال: ها علاش ما بغيتش نمشي، كنت عارفكم تحلوها. قال لك هذه وحده سولت راجلها: واش فايت شربتي الشراب؟ قال لها: مرة وحده. قالت لي: واش ما طرالك ملي شربتيه؟ قال لها: جيت خطبتكم من داركم. قال لك هذا واحد الاستاذ قال لواحد التلميذ: ماشي عيب تجيب صفر. قال ليه التلميذ: مني هو عيب علاش كتعطيوه؟ قال لك هذا واحد دا المدام السينما وقال ليها: شنو بغيتي تاكلي، زريعه ولا شي حاجة باردة؟ قالت لي: بجوج. هو يجيب ليها دلاحه. قال لك هذا واحد السكران داس في الضو الاحمر، هو يوقفوا البوليسي قال لي: عسي هاك دزتي في الضو الاحمر. ويقول لي السكران: ماشي شي حموريه الشاف. قال لك هذه واحد المراة دائما ملي كتنوض في الصباح كتبدل السلوك ديال النشار ديالها، وهي تقول لها جارتها: مالكي كل نهار كتبدلي السلوك ديال النشار؟ وهي تقول لها: مالكي ما كتسمعش التلفازه كيقولوا لينا لنغير سلوكنا. قال لك هذا واحد السكران دخل الدار حيد الجلابه وعلقها، دازت واحد شوية وطاحت، هو يقول: الحمد لله ما كنتش فيها.